السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله والجذر التربيعي لأي عدد مهما كان العدد. إزاي إن إحنا نوجد العدد بسهولة جدا؟ عندنا أمثلة كتيرة ومتعددة. تابعوني، حلقة هتفرق كتير جدا معاك في إيجاد الجذر التربيعي للأعداد الصعبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على الجذور يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان الجذور. نبدأ الفكرة والطريقة. هبدأ بالمسألة الأولى اللي بتقول لي هنا الجذر التربيعي ل 87. ازاي ان انا اقدر اوجد الجذر التربيعي لل 87؟ الفكرة كلها ان احنا بنبحث عن الجذر التربيعي المثالي للعدد اللي يتوجد بدون كسور. بمعنى زي ايه؟ زي انت عندك مثلا 36 مش جذرها 6؟ تمام. وال81 جذرها 9. طيب العدد القريب اقرب عدد لل 87 مين؟ الجذر التربيعي للايه؟ لل81. تمام، لان ال81 الجذر التربيعي بتاعه بيساوي كام؟ بيساوي 9. فبالتالي هنا المسألة دي هتساوي ايه؟ 9. ها، والباقي ايه؟ خلي بالك بقى، دي 87 وهنا 81، الفرق بينهم كام؟ 6. يبقى 6، نعمل كده 6 اهي على شرطة كسر على كام؟ العدد اللي هنا اللي موجود ده تضربه في 2، تضاعفه، تضرب العدد التسعة ده تضربه في 2. فانا لما اضربه في 2 هيدي كام؟ هيعطي 18. يعني اذا دي بتساوي، طبعا هنا بتساوي التسعة زي ما هي، الستة على 18 يعني بتساوي تلت. ما نقسم على 6 يبقى الناتج فوق 1 وعلى 6 تحت يبقى الناتج كام؟ 3. طيب دي الناتج دي بتاعها عبارة عن كام؟ التسعة وتلت ده بتساوي كام؟ ادي 9 والفاصل العشري و33 من ايه؟ من 100. ولو جيت ان انت تبحث عنها بالآلة الحاسبة الجذر ده هتلاقيه ان هو بيطلع لك العدد هنا 9 وادي 3 2 7 مع التقريب هنا. السبعة دي تبقى هنا 33، يبقى إذا حلك إيه؟ تمام. الفكرة كلها نشوف مثال آخر وتاني وتالت إلى أن تثبت الفكرة وتحلها في ثواني بسيطة جدا. معايا هنا الجذر التربيعي لل 39. طيب العدد القريب منه طبعا الجذر التربيعي لمين؟ 36. جميل جدا. طيب ال 36 الجذر بتاعها بيساوي كام؟ بيساوي المفروض 6. طب هنا دي كانت 39 وليست 36، الفرق بينهم كام؟ 3. يبقى هنا الثلاثة على كام؟ تضرب العدد اللي موجود هنا بالضعف وتضربه في 2. 6 في 2 بكام؟ ب 12. طيب هنا دي بتساوي الستة على كام؟ هنا نقسم على التلاتة الناتج يكون 1. 12 على التلاتة الناتج يكون كام؟ 4. طبعا معروف الستة وربع يعني 6 و25 من 100. نشوف مثال آخر. هنا معايا الجذر التربيعي ل 12. طبعا أقرب حاجة للجذر التربيعي ل 12 كام؟ جذر 9. جميل. وجذر 9 معلوم إنه بيساوي كام؟ بيساوي 3. طيب هنا دي 9 ودي 12، الفرق بينهم كام؟ الفرق بينهم 3. يبقى 3 على كام؟ 3 على نضاعف العدد اللي هنا، التلاتة ده نضربه في 2 يبقى كام؟ 6. يعني إذا دي التلاتة على الستة، البسط لما يكون نص المقام يطلع الناتج بنصف، يبقى دي 3 وإيه؟ ونصف، يعني 3.5 مباشرة. نشوف مثال آخر. طيب أنا عندي هنا الجذر التربيعي لمين؟ ل 27 مباشرة كده. أقرب جذر لها كام؟ القريب اللي إحنا عارفينه، جذر التربيعي ل 25 صح؟ بيساوي كام؟ بيساوي 5. جميل. والباقي كام؟ دي 27 والتانية 5، الباقي 2. طب الاتنين على كام؟ نضرب العدد ده في 2 نضاعفه يبقى 10. يعني طب ما يبقى دي بتساوي كام؟ 5.2. شفت بسرعة ازاي؟ ابتدينا ان احنا ايه؟ نحل المسألة بشكل اسرع. طب تعالى نشوف المثال اللي بعده ده. جذر تربيعي ل 138. 138 اقرب جذر معروف لها على طول 121. جذر 121 بيساوي 11، معروف على طول بيساوي كام؟ بيساوي 11. طيب 11 والباقي كام؟ لان دي كانت 121. تمام، اطرح كده الفرق بينهم هيساوي كام؟ هيساوي هنا 17. طب 17 على كام؟ ضاعف العدد ده اضربه في 2، ال 11 اضربها في 2 يبقى 22. طيب عايزين ان احنا نشوف دي بتساوي كام. يعني دي بتساوي ادي 11 و77 من 100. طيب نشوف مثال اخر. مثال اخر اللي هو ال 18، جذر التربيع لل 18. طيب الجذر القريب مين؟ ال 16. ال 16 معروف ان قيمته كام؟ 4.
الجذر التربيعي لستاشر 4. طب الستاشر ودي دي 18، يعني في فرق 2. 2 على كام؟ نضاعف العدد اللي هنا اللي هو الأربعة، يعني نضربه في إيه؟ نضربه في 2. 4 في 2 ب8. طيب دي بتساوي هنا نبسط، يبقى ده 4 وكام؟ اقسم على الاتنين يكون الناتج هنا 1، واقسم ال8 على الاتنين، نص ال8 4. يبقى 4 وربع، يعني معناها بتساوي كام؟ بتساوي 24 من 100. نشوف مثال آخر. مثلا الجذر التربيعي للعشرة، الجذر التربيعي القريب لها كام؟ 9. طيب التسعة جذرها كام؟ 3. طيب الفرق كام؟ 1 على كام؟ نضرب التلاتة في 2 يطلع الناتج 6. وطبعا السدس معروف انه بيساوي 1 وايه صف 6 ورا بعض كده، يعني هنا دي 3 وجذر وفاصل عشري وصف ايه الواحد اهو، وستة 6 كتير كده، ستات كتير ارقام متعددة، فنكتفي بايه بالعدد ده اللي هو 3 و16 من 100. نشوف مثال اخر. هنا معايا الجذر التربيعي لل50. طب أقرب جذر أنت عارفه الجذر التربيعي الكام؟ 49 صح؟ جذر التربيعي ده القريب معروف إنه بيساوي كام؟ بيساوي 7. طيب والباقي كام؟ الباقي 1 على كام؟ نضاعف العدد ده اللي هو كام؟ 14. يعني 2 في نضربه في 2، يعني 2 في 7 ب14. هنا أنت عندك العدد ده هيساوي كام؟ أدي السبعة أهي. الواحد على ال14 عبارة عن 7 من ايه؟ من 100. فاحنا ممكن نبسطها وتتكتب بشكل مبسط، يعني 7 وواحد من ايه؟ من 10 تقريبا، لان دي بتبسط بتبقى ايه؟ الصفر ده مكانه يبقى 1، ده هنا بيكون ايه؟ قيمة تقريبية. نشوف مثال آخر. لو قلنا المية جذر تربيع المية 24، انت تعلم ان الجذر القريب 101 وايه؟ 121. فبالتالي الجذر التربيعي ال 121 معروف بيكون قيمته كام؟ بيكون قيمته 11. طب في باقي؟ طبعا في باقي. هنا الباقي كام؟ هيكون 3. 3 على كام؟ اضرب ال11 في 2 يدينا 2 وايه؟ و20. طب واحد هيقول لي افرض انا في كسور انا مش هعرف اجيبها احولها لعشري. ممكن لو انت سبتها كده خلاص هي الناتج صحيح مفيش اي مشكله. انا بحول عمل اضافي، يعني بحولها لعشري عشان تبقى الامور ايه معاك، بديك حاجه زياده لفكره زياده تحويل لعشري. لكن انت لو سبتها كده ما هي دي القيمه بالفعل. ولو حبيت ان انت بتجيبها معروف قيمتها دي بتساوي ال11 و14 من 100 دي تقريبا، لان القيمه ايه؟ مقربه. نشوف مع بعض آخر مثال. لو قلنا مثلا هنا ال- التسعة مثلا و80. تعال نشوف الجذر التربيعي لل89 ازاي ان احنا نتعامل معاه. طبعا انت تعلم ان الجذر القريب 81. طيب هنا بيساوي كام؟ قيمته 9. طب في باقي؟ طبعا في باقي. هنا 8. 8 على كام؟ نضرب دي في 2 يبقى 18. 8 على 18 ممكن تبسط لأبسط صورة يبقى 9، واقسم على الاتنين فوق 4 وعلى الاتنين تحت 9. ممكن بتسيبها كده حل صحيح مفيش أي مشكلة. ممكن عايز تبسط لأبسط عشري أو تحولها يعني تحويل، يبقى دي بتساوي قيمة تقريبية تقريبا 9 و44 من 100. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.